السلام عليكم. اجيو تشوفوا معايا يا اختي بنتي ريتاج صايبات معاكم كيكة ديال احمد. حتى حنا يا اختي ما نخرجوش من الجماعة. ملي شافتها في المواقع قالت لي انا بغيتها. الصراحة déjà صايباتها في رمضان، صايبات وحده وعجباتنا، واليوم قالت لي بغات تشهاتها وبغات تعاودها عاوتاني. قلت لها هاد المرة نشاركوها مع المتتبعين ديالنا. انتم تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير، راه جات واعرة الصراحة وجات بنينه. صايبتها هي بوحدها، انا ما حطيت يدي في حتى شي حاجة، انا غير جيت صورتها ووريتكم الطريقة وكيفاش جات. انتم شوفوا معايا، جات الصراحة واعرة، غير جربوها بهاد الطريقة هذه اللي غتشوفوا معنا في الفيديو. وكنتمنى تشجعوا ليا بنتي ريتاج وتخليوا ليها شي تعليق زوين بحالكم. شوفوا التيتا ديالي، شفتوا كيكة طيبات لكم في الفران ريتاج. ها هي طابت. حنا ما بغيناش نشريوها جاهزة، قلت ليها من الاحسن عندنا كل شيء متوفر، علاش ما نصايبوهاش في الدار ومن بعد عاد نفرتوها. ها هي دابا يا قلباتها، هي رخشات فيها فرشيطه من هنايا، لقاتها طابت. دابا نخليوها تبرد شوية ونوضو نفرتوها. صافي نقلبوها بحال هكذا. بلاتي لصقات واحد شوية، ولكن ماشي مشكل حيت ما دهنتيهاش مزيان، ماشي مشكل. المهم غنفرتوها، ولكن مرة اخرى بقاي دهنيها مزيان، ماشي مشكل. غنحيدو هاد الطريف هذا من هنا، غنردو لبلاصتو. بلاتي هاو ها الكيكه ديال ريتاج من هاد الجهة، ماشي بلاتي نصورو الجهة المزيانه. ها انت، ها هي ما لصقاتش من هنا، ما لصقاتش، راه غتفرتت اصلا غنفرتوها، ماشي مشكل. المهم راه من هنا جات بحال الضفيره، هاد الضفيره هادي. هاد المرة دهني هذا مزيان ورشي الطحين. انت رشيتي الطحين هنايا على برا، ها انت علاش رشيتي الطحين هنايا؟ هنا علاش رشيتي الطحين على الكيكه غتوصل هنا، فهمتي؟ ما ترشيش الطحين هنا، رشي الطحين داخل. وريهم هنا، شوف ماشي مشكل. دابا ريتاج غتفرتها معاك ولكن تتبرد. دابا ها هي كتصايب la crème، ما تنفخش. المهم شوفوا الكيكه كي دابا غتقطعها على جوج. صافي دابا شنو غديري؟ دابا غنفرتو الكيكه بهادي. غير صافي غتفرتيها مزيان. وهنايا راه طلعات هذا، طلعات la crème. ها هو ملي كيضرب منقار بحال هكا، صافي راه طلع. نديرو في الثلاجة ولا نخليوه هنا؟ غتخدمي به دابا؟ يلا سيري نشوف هاد الكيكه تاع ريتاج فين غادي توصل. كيكة ريتاج الواعره. صافي ريتاج خلاتني كنكمل هادشي بحال هكا. مشات دير واحد الدريره، واحد الزيف فولار على راسها، حيت الا كتبغي طيب خاصها ما يكونش شعرها مطلوق باش ما تجي تزغبه في الماكلة. هذه هي التربية اللي خاصنا نترباو عليها. صافي جيتي دابا غنسقيوها. صافي هي الحادقه ديال ريتاج. شنو غديري دابا؟ غنسقيوها بالحليب. قالت لي ما تعاونينيش، قالت لي ما ديري معايا حتى شي حاجة، انا غير تنصور وصافي. نعاونك؟ لا بغات تبان راه هي اللي دارتها، هي دارت الفولار على راسها. في الاول نسيتيها، ياك نسيتي الدرة. ماشي مشكل، صافي. شوفوا وي تكبري الحليب، ماشي مشكل، حنا تنصوروا داكشي عادي طبيعي، واخا يتكب ماشي مشكل. دابا من بعد ما سقيناها، سقيتيها بالحليب صافي. الحليب ما درتيش معاه نيسكافي، كون غير درتي معاه نيسكافي باش تجي بنينه. ماشي مشكلة. الطبقة الثانية ديري معاها نيسكافي. دابا غنديرو ما عرفت اللي بغيتي يا اختي. دابا غنديرو هادي la crème. صافي يلا بداي ديريه. حيدي هذاك، حطيه غير حطيه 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 بحال هكاك هكاك. دابا غادي نديرو la crème ديالنا. اجيو تشوفوا شوفوا ها نتوما خذوا الطريقة وديروها نتوما. صافي يلا. ياكي الطبقة التحتانيه الكيك، الطبقة الثانية ديال la crème. غتعاودي فوق la crème شنو غديري؟ غنعاود عاوتاني الكيكه. غتعاودي ديري الكيكه جوج طبقات الكيكه. دابا هادي راه خصها تجي بزاف، هاد la crème خصها تكون بزاف. صافي ها انت. شنو دابا المرحلة الثانية؟ دابا المرحلة الثانية عاوتاني غادي نرجعو عليه. يلا سيري. ولكن غديري غير جوج طبقات ولا ثلاثة؟ لا ندير غير جوج، انا بغيت نبدا بهادي. والاخرى اللي باقا شيطه ما غديريهاش؟ لا حتى هي نقسمها على جوج باش تجي ساهله. في شتي دابا من الاحسن ملي صايبناها في الدار احسن ما نشريوها. هي قالت لي نشريوها، قلت لها لا بلا ما نشريوها، قلت لها اجي نصايبوها في الدار من الاحسن. ما كاين ما احسن من حاجة ديال الدار، ياك ريتاج؟ صافي غتمعسيها دابا وسقيها. باش تسقيها بالحليب ولا تسقيها بالحليب ونسكافيه اللي بغيتي نتيا مولات الكيكه. دابا انا غير معاوناك، غير تنصورك، ما بغيتش نعاونك، ما خليتينيش نعاونك اصلا. يلا دابا ريتاج كتموت بالضحك. دابا الطبقة الثانية من الكيك. دابا هذه خصنا نديروها كلها، ديرها كلها في الطبقة الثانية. اخر طبقه هي طبقه ديال la crème. صافي غدير دابا ديك الطبقة الثانية. شوفوا من الافضل صايبوها في الدار، تجي احسن. الاحسن الكيكه تصايب في الدار. غيا ريتاج صايبات الكيكه بوحدها، ما كنتش معاها فاش كانت كتصايبها. صافي وما كثرتش الكاكاو، ما كثرتيش الكاكاو ياك، ماشي مشكل. جات مهم جات دابا قهويه. صافي الطبقة الاخيرة غادي دير، الطبقة الاخيرة غدير la crème. هذه كلها نديرها. صافي غدير ديك كاملة. من مورا هذيك شنو غديري؟ من موراها غادي نديرو نشدو الشكلاط، غادي نذوبوه ونديروه الفوق. صافي يلا نخليو دابا بحال هكا تندوبو الشكلاط ونرجعو للطبقة الاخيرة. صافي هي غدير الشكلاط في حمام مريم وضيقه من الشكلاط. غندير هذا حمام مريم، غنزيدو معاه الزبدة. دابا درنا الماء هنايا ودرنا هنايا سميتو الشكلاط، غادي تزيدي معاه شوية ديال الزبدة ياك. نديرو هذه ولا الاخرى؟ بحال ديري معلقه من هذيك الاخرى، هذه اللي في يدك. الاخرى شنو هي الاخرى؟ ما شفتهاش انا. صافي ديري معلقه من الزبدة. صافي غديري معاه معلقه ديال الزبدة. صافي دي فوق البوطه. يلا سيري. هنا باش يولي سائل غنزيدوه معاه شوية ديال الحليب. هانتي اختي كيداب ولا سائل. صافي دابا كتكب هاد الشوكولا. دابا هي كدير ليها بحال ديك اللعبة ديال الرخامه من الفوق. هكذا لينا الرخامه ولا جوج؟ هي هذيك جات زوينة. هانتي جا المنظر واعر. سيري. لا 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 والله حتى المنظر زوين. عرفتي شنو درنا؟ زربنا، باقي ما نشفش، باقي ما نشفش. نسف هادي خاصو يكرم في الفريغو. عاد نديروها، معليش ماشي مشكل. المهم ياك غناكلوها غير حنا، ماشي مشكل. المهم عرفتي شنو دارت ريتاج؟ باقا الطبقة الفوقانيه ديال la crème باقا ما جمداتش، ودارت الشوكولاط. ملي دار داك الشوكولا فوق منها بحال دخل فيها وبدات ما عجباتهاش من الفوق، بدات كتخربقها من الفوق. وفي الاخر قالت لي لا ما جاتش زوينة، بغات هي داك الشكل ديال الشوكولا من الفوق. قلت لها صافي غنعاودو ندوبو شوكولاط اخر ونزيدوه من الفوق. المهم نتوما ما ديروش نفس الخطا اللي دارت ريتاج. تعاد جمد، دخلوها الفريغو حتى تشد مزيان راسها، عاد ضيفوا عليها الشكلاط. ومن طبيعة الحال فاش كنبغيو نخويو الشكلاط كنعرضوا معلقه عاد كنخويو بالشكلاط. دابا ريتاج باقا عاد تتعلم، ماشي مشكل، ما عرضت لا معلقه لا والو، وانا ما قلتهاش ليها فاش كنت كنصورها نسيت. المهم هنايا راني تنقاد ليها ديك الطبقة الفوقانيه باش تجي طبقه الشكلاط من الفوق نيشان تجي كحلة. هي بغاتها تجي كحلة من الفوق كيف ما شفتها. اللي جابت ريتاج ها هو غنديروا عليها من الفوق، خليها تبرد وتشد راسها. هنا غنخليوها تبرد. غناخذوا هذا الكاكاو ها هو، غادي نخلطوه مع هادو بحال هكا. صافي ايوا نديروهم هكا من الفوق. ولي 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 الكاكاو ماشي مشكل، غير الكاكاو هذا زعما هادي كيكة احمد هي هذه. صافي غندخلوها تبرد ونرجعوا نوريكم الشكل النهائي. وهاتي اختي حلوة ريتاج هي هذه، هاتي كي جات من هنا مصايبها بيديها. هادشي كله شراتو بوحدها، شرات المقادير بوحدها، شرات هادشي بوحدها، بغات ديرها بحالها كيف ما شافتها في المواقع. ايوا صافي المهم نقطعو معاكم وحده شوية. بسم الله. خصك تقطعها انت ريتاج اللي مصايباها، ها دوزي اجي تقطعي، دوزي. تقطعها انتيا ولا نقطعها انا؟ لا قطعها انتيا. غنقطعها انا بحال بحال. ايوا شنو غتقولي للمشاهدين دابا؟ كنتمنى تعجبهم الكيكه. كنتمنى تعجبهم وتعجبهم ان شاء الله. اختي قالت لك نقطعها ليها انا، ما فيها ما تقطع هي. بسم الله بسم الله بسم الله. نشوفوا هذا الشيء كي جا. هانتي يا اختي، هانتي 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 يا اختي، ها هي. واخا جات على مزيانه الصراحة كيكة ديال ريتاج. بسم الله. غندوقو. بسم الله. هي الصراحة جات زوينة، انا ما قديتش على هاد الحبيبات هادو جاو شوية تيتقرمشوا بزاف، جات واعرة. يلا اجي خدي ديالتك ريتاج.